السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء. طبعا وكيل وزير التربية الأستاذ فلاح القيسي قال على جلسة باكر اللي هي جلسة الأربعاء راح يوافقون على الدور الثالث، لكن يعني استوى انتشر الخبر تقريبا الساعة بالأربعاء 4:30 هيك شيء من يوم الثلاثاء، وقالوا أنه حصلت موافقة مجلس الوزراء على اعتماد امتحان الدور الثالث للصفوف المنتهي العام الدراسي. وأشار البيان أن موعد وآلية الامتحان سيتم تحديدها في وقت لاحق، والحمد لله وصل صوتكم وافقوا على الدور الثالث. بس اكو بعد نقاط او تعليمات، هسه الدور الثالث وافقوا عليه، بس ما نعرف انه هذا بس للسادس او الثالث مشمولين به والسادس ابتدائي، فاكو تعليمات لازم تنزل. فيا حبايبي هسه هو كدور ثالث وافقوا عليه، بس هو ما نعرف يعني انه كل المراحل المنتهية والمراحل غير منتهية مشموله، فاكيد يعني لازم يشملوكم، واضح هو على الاكثر ان شاء الله مشمولين، بس ننتظر تعليمات، لازم ينزلون تعليمات، وان شاء الله اول ما اتاكد ياهن الصفوف المشمولات ان شاء الله راح انزلها لكم اول باول. رابط قناة تليجرام اسفل هذا الفيديو، وتحياتي لكم في امان الله.